مرحبا بكم في مطبخ كوزينة دو توت لي بون مامون. اليوم nous allons voir la préparation تاع لي مادلين en كيسات. للمقادير اللي قلنا 150 غرام سكر عادي، 3 حبات بيض، 200 غرام فرينة، 180 مليلتر تاع الحليب، 120 مليلتر تاع الزيت، باكي وشويه تاع لا لوفور، لو باكي فيه 10 غرام، شويه زيت دو سيترون وشويه لا فاني. لي caissettes en papier يكونوا شويه كبار. و pour l'astuce j'ai utilisé un moule فيه des empreintes هكذا باش الحبه كي تتعمر ما تحلش. اللي ما عندهاش تقدر تستعمل لي مول تاع لو فلان. ندوزو مباشره لطريقه التحضير. ندوزو لطريقه التحضير. دون لو سالادي واش حطينا البيض، حطينا السكر و لي زاروم معناتها القارص الى فاني. ندربوهم افيك لو باتور الكتريك حتى تدوبلا لاباري تاعي. كي نشوفها دوبلي جاريت. كيما راكم تشوفوا لو فوليوم تاع لي زو راهو دوبلا. نبدا نفرغ السوائل غير بشويه ونواصل ندرب. نواصلوا بعد ما ضفنا السوائل نزيدوا لا فارين ولا لوفور ونحركوا كلش. بعد ما خلطنا لا فارين على كويير ندربوها دوكا شويه بالباتور باش نحلو لي غرومو. او ديبي ما نقدروش نستعملوا لو باتور ديريكتومون باسكو سينو طلعوا لا فارين تسودوا كامل لا كويزين. اوني فا. بعد ما وجدنا العجينه تاعنا نحطوها ترتاح بين نصف ساعه الى ساعه في الثلاجه. سي اون ايتاب امبورطونت بور لا ريوسيت تاع لي مادلين ديالنا. نروحو نعمرو لي كيسات ونواصلوا. كيما راكم تلاحظوا ما تحاولوش تعمروا لي كيسات نص، سيو عمروهم قريب للفم، معناتها تعمروهم مليح. ما تخافوش ما يفيدوش. كي نكملوا نعمروهم ندردروا عليهم شويه سو كريستاليزي. رانا عملنا لي كيسات كما قلنا قريب حتى للفوق. نحكموا شويه السكر وندردروا. انا نحب يكونوا حلوين مليح من الفوق، بصح سيو ما تغموش كامل لا مادلين باش العجينه تصيب الطريق باش تطلع وتتنفخ. بعد ما حطينا السكريستاليزي على وجه لي مادلين نروحو نطيبوهم في كوشه مسخنه على 180 درجه. رانا لي مادلين تاعنا طابو pendant 30 minutes à 180 degrés. bien sûr انا كي نمد لكم الوقت نتوما انتبهوا للفوق تاعكم، تقدروا تبيكيوهم وتشوفوا لا نشفوا. هم جاو كيما تاع برا. نوري لكم الحبه يجوا يشهوا لداخل كيما يقولوا يجوا مقطنين وشهيه طيبه. و j'espère que vous allez réussir la préparation. ومرحبا بكم encore une fois في كوزينتي كوزينة دو توت لي بون مامون.